الثمن ديالو خويا 80 درهم pièce. 80 درهم البياسه. شوف تبارك الله. كبير كيبقى 150. هذا 150 كبير عليه. تقريبا شحال تكون عنده؟ هذا عنده شهيره. الثمن ديالو تيبقى؟ تبقى ب 150. 150. هادو اخوان تيبقاو ب 220 درهم الكوبلا ديالهم، 80 درهم البياسه، 80 درهم البياسه. ثمن 130 درهم. اللي باغي شي حاجة 120 درهم. الله يحفظك. القناة ديالك؟ انا متنوع اخويا، انا كنصور السوق. قناة متنوعه. الاخوان، رئيس السر كيحرط معكم التشيران، اخوان الشمس. الله يحفظك، الله يحفظك، مرحبا، الله يسهل عليك. في المستوى و grande taille كما تشوفوا معنا، الذكر grande taille. شدر الشيباني في الخلال، قالت لي دابا الشطابه راه لاحق. هذا ال perroquet à collier، اللهم بارك، الحمراء، اللهم بارك، اللهم بارك، جمالك جمال، الله يسخر الرحمن. العطاليان بادوفا. عطاليان تبارك الله. شوف هات تولع منه، هات تولع منه، تبارك الله، تبارك الله. هادو راه 400 درهم بجوج. هادو الاخوان تيبقاو ب 400 درهم. اخوان اللي تسول على الوطواط، اللهم بارك، ها واحد الوطيوان رقبيح شوية agressif. هادو الاخرين؟ هذا البوز. سميتو؟ perroquet de Bouge. perroquet de Bouge، اللهم بارك، بيسر، اللهم بارك، في المستوى. راه لاتينو عنده واحد الطفرة، اللهم بارك. اخوان السلام عليكم، احنا جينا السوق القريعه، نبدا لكم من باب الدخل ان شاء الله. واخا الاصدقاء ديالنا اللي تنشاركوا معاهم ما جاوش اليوم، المهم غادي نشاركوا معاكم لقطة بلقطة. يلا خليكم معايا. اخوان الصديق ديالنا راه غني على التعريف، راه جاب بياسات في المستوى ديال les canaris، راه عنده الهيب تبارك الله، عنده جميع الطفرات ديال الكناري، وعنده المقنين تبارك الله، مولود ومعروف وغني على التعريف. تحياتي لي من هذا المنبر. السلام عليكم اخي، بخير هاني، مرحبا، كلشي مزيان، الله يحفظك. مع الدري بجيم. مرحبا مرحبا، تحياتي. هو راه عنده القناة ديالو. الله يحفظك. القناة ديالك؟ انا متنوع اخويا، انا كنصور السوق. قناة متنوعه. الاخوان، رئيس السر كيحرط معكم التشيران، اخوان الشمس. الله يحفظك، الله يحفظك، مرحبا، الله يسهل عليك. présenter لينا خويا السلعة اللي عندك. خويا انا كاين، اش غنقول لك، كاين ال orange الطر راه هو داوي. اللهم بارك. النشوة ديالو شي لو حبيان كان راه كان شي 30 طير. كاين هذيك النشوة راهي تي في الراد ديال بعض الطير ديالها. تبارك الله. كاينين وليدات شنابر ولادهم. اللهم بارك. كاين هاد النشوة هادي هي ديال قاماتشو. قاماتشو. الطير ديالها دخل البداله. تبارك الله. كاين مساتشه في الدار، كاينين طيوره. اخوان الصديق راه غني على التعريف، كيدير فيديوهات وتي présenter معكم اي حاجة كاينه في السوق. الله يحفظك. وقول لهم النميره خويا العزيز. 06 06 80 72 52 83. 83. كاين واحد الطوير ديال المقنين راه فيه واحد سير هادشي. الطير راه عمرو جا السوق، راه ماشي خرج شدر راه شيباني في الخلال، قالت لي دابا الشطابه راه لاحق، فهمتي؟ تبارك الله. راه يجيب الشيخ الشطابه جايب، راه فيه واحد النقيطه الشيخ اخويا، راه فيه الشيخ. راه فيه واحد الطبيعة الاخوان، اللي باغي شي حاجة الصديق راه معروف غني على التعريف، مصداقية. كاين طيور اخويا قدام، عندي طير ضرب معايا 11 عام كنخدم بهم الساجه 5 سنين. تبارك الله. اللي باغي الناس، اللي باغي شي حشيش راه يوجدوا الاخ. الله يحفظك هاني ليه. معروف، الله يحفظك. الله يسر معاه الصديق ديال كاع مو راه كيحرش معاكم التشيران، ما فيها باس اللي درت شي j'aime، ما تخسر والو. زوين، partager معنا اي معلومة نصيفطوها لكم. ما تخسرش، تخسر فلوس ال recharge، وبالنسبة لل j'aime راه فابور. تعاونوا مع السيد الاخوان، تعاونوا مع الدرب. دخلوا عند الوين خويا. ها هو الصديق. كي داير؟ بخير هاني. بخير هاني، امور، الله يحفظك. الله يحفظك. دوزو عندك. مرحبا. راه السلعة ديالو تبارك الله راه باعها، راه بقات هاد البياسه هادي تكير ياك؟ تكير. تكير. مرحبا. الثمن ديالو تيبقى؟ تيبقى ب 150. 150. الوين غني على التعريف، pièce المليح داخل السوق. مرحبا. تحية ويدانيه. كازاويه. مغربية وطنية. مرحبا وتحية للجميع اخوان، وتعاونوا معنا وتعاونوا مع الشباب والناس راه قدام السوق راه راجع اللور، الدراري قدام السوق راه راجع اللور، والله يدير لهم شي تاول ديال الخير. امين. وبغينا شي سوق معروف ونريحو ديال كاين لا agressif لا والو. ها هو cocktail calopsitte، اللي بغى شي حاجة راه كاين عند الصديق. خويا السلام عليكم، دير بخير هاني. يا سيدي الحب بقى في الدار لعب معاه، بالنسبة للدراري الصغار لعب الدار الاول. اخوان كما تتسمعوا راه بياسه طيران الحر، راه السوق ديال ليها السميطه ديالها السوق، ولا راه في الدار تلقى تجي عندك. كاينه شي حاجة من غير هذه ولا كاينه هذه؟ كاينه بياسه البيضاء. اخوان راه كاين البينو، اللهم بارك. البينو ها هو العين حمراء اللي تقلبوا عليه الاخوان. ها هو مفقود، ها هو عند الصديق، اخليها. ها هي pièce مدريسيه، شي اللهم بارك. الصديق علاش ما تيخرجوش على السوق؟ دابا انا على حساب السوق الخوت الطير باقي مستريسي، اما في الدار عنده فيديوهات، اللي بغى شي حاجة راه غيلوح لي الفيديو ديالو. صديق قول لي النمرة ديالك. 06 01 01 03 03 19 19 49. الاخر شي حاجة يتواصل معاك. مرحبا. في الاخر شحال؟ 49. 49 في الاخر. خوتي اللي بغى شي حاجة يتواصل معاه. ياسر اللهم بارك في المستوى، راه لاتينو عنده واحد الطفرة اللهم بارك. السلام عليكم اخوان، ها اللي تسول على البادو الاسود، البادو الاسود راه مفقود الاخوان. الارجنتين، الارجنتين اخويا والسيلبريت، السيلبريت هو هذا، ها هو السيلبريت في الذهبي البرونزي، والارجنتيني ها هو اللهم بارك. اخوان كما شفتوا معانا هما سليعه البادو راه d'origine اخوان، راه الصديق راه معروف، راه عنده سليعه نقية نقية نقية، فمن ناحية الرجيلات تبارك الله هما نقيين تيبانوا. ها هو الصديق معكم. السلام عليكم اخي، كي داير؟ بخير؟ انا امور صحيحه. قول لنا من الناس الثمن حتى لا تبدا. الثمن ديال اخويا 80 درهم pièce. 80 درهم البياسه. شوف تبارك الله. هذا كبير كيبقى 150. هذا 150 كبير عليه. تقريبا شحال تكون عنده؟ هذا عنده شهيرة. هذا عنده صاير اخوان، صاير صديق راه عنده مصداقية. شوف la bouche ديالو السومه تبارك الله، جمالك جمال. سلعه طاليان بادوفا. عطاني تبارك الله. شوف غتحطو غتولع منه، غتولع منه تبارك الله الرحمن، تبارك الرحمن. هذا قلت الثمن ديالو 80 درهم. هذا 80 درهم. هذا 150. هذا 150. الصغير ديالو تما 80. 80 درهم. كامل 80. اخوان هذا راه مختص بالبادو، راه باقيين يلاه مطلعين الريش، راه تيطرطقوا، راه بياسات في المستوى. هذا تريو هذا. تريو اللهم، ها هما تريو. هذا كارانتين. اخي النمرة ديالك؟ 06 06 42 42 94 94 65 65 61. 61. اخوان هجموا علينا، نخليكم النمرة في الفيديو. الدراري راه مصداقية، السليعه تيجيبها قليله السوق، علاش؟ على حساب الموالع هو تيجيب pièce d'origine. خلينا من المدرع، وراه عنده سلعه واحدة مشى الاخوان، ها عنده سلعه واحدة ما تعرفش يخلط، عنده سلعه واحدة دم واحد. وهجموا عليه الاخوان، خليكم النمرة ديالو تواصلوا به، وتحياتي ليه. السلام اخو طارق، بخير؟ انا امور صحيحه. الله يحفظك. اليوم راه جاب لكم اللوز والكركاع تبارك الرحمن. مولينا كاين اللوري كاين الاكولي. اللهم بارك. مرحبا. مرحبا خويا، présenter لينا هذيك السلعة اللي أجي. عندنا. زيد. انا ال perroquet اكولي اللهم هاي بارك. الحمراء. اللهم بارك اللهم بارك. جمالك جمال، الله يسخر الرحمن تبارك الرحمن. راه الاخوان طالع تكرر تبارك الله. الاكولي راه باينة وراه دايرة. طالع تكير. هادي خويا؟ هادي مولينا صونشي. مولينا شونسي. bien dressée، اجي يلاه اللهم تخلص. بارك. كاين الوليدات. كاين هنا. تبارك الرحمن. هاد تكير هاد نسيوه. باقي هادي ما إيه، ما تبينش. مبيناش. ما كتبينش. ما مبيناش. l'ADN. l'ADN ديالها. الدراري اللي باغيين يدريسي وعند اخ طارق راه عنده وليدات زوينين في المستوى. 800 درهم. هاي ثمن زوين اخوان، 800 درهم. كاينين وليدات صغار الحيمه. ها هما وليدات صغار اللي باغيهم. ولكن ال red face. red face الاخوان. اخويا الحموريه. الحمورية طالعة في الكرسي. الحموريه خارجه من الجناح، ملي كتبان الحموريه خارجه من هنا صافي. لا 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 لا، هاي بركو يتضاربوا هما دابا. باغي يعدوا ولا شادني انا. صافي صافي. ولفك اخويا صافي، طارق. صافي. ولف. ما كيحملوش بعضياتهم. عندك المولينو الاكولي ديما كيتضاربوا. كاين اللوري. اللوري اخوان، ها هو اللوري. هنا كاين البيسه الاخوان، كاينه بياسه ديال الروز، فيها جوج بياسه ديال الروز. خويا السلام عليكم. عليكم السلام. سير بخير، هاني امور. شحال البياسه هنايا من الناس لاس؟ 250 اخويا. مرحبا. 250 الكوبله. 250 كوبله، ولا يبغى وحده 230. 130. مرحبا الله يا ودي. شوف خلينا الرقم ديالك. 06 06 34 34 28 28 54 54 22. اخوان صديق راه عنده بياسه زوينة اللهم بارك، راه الثقة والمصداقيه. اللي باغي شي حاجة غنخلي لكم النميره ديالو في ال page وعيطوا ليه، راه عنده السلعة هنا وعنده السلعة في الدار. عندي في الدار، في الدار. مرحبا، راه عنده جميع الطيور، راه عنده. يبغى شي حاجة ما اللي غيتواصل به. تحياتي لكم اخوان. اللي تسولوا على البيبي تيقولوا يا البيبي البيبي، احنا جبناه لكم الاخوان. البيبي راه مفقود. اللهم بارك، راه فيهم ذكور وفيهم اناث، راه فيهم تبارك الله طفرات زوينين، اللهم بارك. كاين الابيض والكحل ها هما، وكاين القهوة والابيض، لوينات في المستوى الاخوان. تقريبا خويا شحال عندهم هادو؟ الله خو ما عرفت ما نقولش لك. تقريبا اخوان ما عرفتش، هذا راه شاري وكاين راه سليعه تبان نقية، اللهم بارك. كاين نتيوات ذكوره، كاين نتاوات ذكوره الاخوان، ديال لهم 80 درهم البياسه، 80 درهم البياسه. ماشي السيد راه داير موافقة، يعني اللي باغي شي حاجة راه غينقص لي من 80 درهم. خويا النمرة ديالك؟ 06 06 71 71 133 133 221. 221. خوت غنخلي لكم النمرة في الفيديو واتصلوا به، راه عنده سليعه في الدار، اللي باغي شي حاجة ترديو راه عنده، ومرحبا بالجميع. كبار واجدين. كلهم واجدين، اللهم بارك. راه عنده البيض، عنده المانيلوا، عنده الاكاط، تبارك الله جمالك جمال اخوان. اللي عجبته شي حاجة سكريني ويصيفط ليه، راه السيد راه الثقة والمصداقيه. خويا زوين، النميره ديالك؟ 46 046 48 48 55 55 40. اللي بغى شي حاجة ما كاينش شي حاجة اكثر كاع. راه عنده السلعة في الدار وعنده في المحل، اللي بغى شي حاجة يتواصل به، والف مرحبا الاخوان. الثمن ديال زوين الكبار 100 درهم وشنابر 80 درهم. ماشي اخوان، ثمن 100 درهم كبار وصنابر 80 درهم، ثمن ما كاينش السوق. اللي باغى شي حاجة يتواصل به. تحياتي لكم اخوان. ال perroche مفقود، راه كاين هذا الصديق ديالنا سير عنده لاتينو، عنده ايويغ مخلطه، عنده spangle مخلطه. ديال الصنابر اخوان 40 درهم، صنابر 40 درهم. وعندك الاخوان الكبار ديالهم 50 درهم، ثمن زوين. راه عنده تقريبا الصنيبرات تما، وعنده بياسات في المستوى، عنده الكريمينو، عنده spangle، اللهم بارك. اللي باغي شي حاجة يتواصل مع ولا يجي السوق، قال الاخوان ما عندوش ما يجي السوق، يبغى شي حاجة يجي السوق. تحية للجميع، الله يسخر لك اخويا. اخوان الصديق اللي كنا جينا عنده الحد اللي فات صورنا معاه، حنا جينا عاود هذا الحد ان شاء الله، راه جابوا طيوطات جداد، جاب مقنين جديد. ديال اي شورير هذا راه داوم من عندي الدراري وراه عارفوا السلعة كي دايرة. اللهم بارك. ولي زوين كاين هادي نتوما المقنين فيها واحد مرحبا. الميطاسي وفيها واحد الطفرة. اييه هاد لوطي شحال الثمن ديالو؟ هذاك 130 درهم ولد ديال هاد العام. اخوان هذا راه داير ثمن مناسب. نسيو شحال دايرة؟ شو اخويا راه فيها واحد الكورشه تحت وفيها دوب الروج عندها عامين نتوما المقنين. اللهم بارك. بنادم اللي باغي يخدم، اللي باغي يخدم الاخوان تبارك الله، اللهم بارك. هو غيشد لكم الاخوان، تبارك الرحمن. اللهم بارك. داخل في البداية الدراري، وكاين واحد كورجه كي تيقول لك راه كورجه بيضاء عندها عامين الاخوان. هادو طيوات اخويا، ها هو 7 سنين اخوان، راه باقي، اللهم بارك. ها هو حافظ الحداد حسنيه الولوال، يعني راه جامع طلوق. وهاد القرع شحال؟ الكره ديال خنيفره 4 الكره اخويا. اللهم بارك. شحال الثمن ديالهم؟ 130 درهم هذاك الشيء اللي داير السوق. اخوان حنا جينا عند اخ حمزة غني عند شريف، راه عنده طفرات ديال الموزايك ديال الكناري. هما بقاو معنا شوفوا كيفاش عاد نبريزونتي لكم السلعة اللي عندنا. تبارك الله. اللي عجبته شي حاجة سكريني، عنده les canaris جميع طفرات، وعنده خوتي تا كوكا ديال المونداران. السلام عليكم خويا حمزة، كيدير بخير؟ هاني الامور صحة مزيان خويا. سليعه عندك من 6 دول حتى 6 100 درهم ل 150، من 100 درهم ل 150. كاين les couplets هنا خويا حمزة، كاين الشنابر، كاين السنيبرات الاخوان، من السنيبرات récessif ديال الموزايك هذا البيع ديالو 200 درهم. ديال الموزايك. هما اخوان الموزايك. وكاين هاد النسوة تيمبراندو، تيمبراندو. هادو الثلاثة اللي وراكم الاخوان وهما الكبار، هما الاخرين شنابر. الثمن راه جد مناسب. نمير اخويا حمزة 06 01 52 57 90. اخوان النميره ديال الاخ حمزة تواصلوا به، راه نخلي لكم النمرة ديالو في الفيديو. اللي بغى شي حاجة تواصل به، راه توصل لك السلعة اللي عندك، راه المصداقية. وتحياتي الاخوان. اخوان السلام عليكم. الصديق ديالنا وصديق ديالي بالاخص. تنعرفوا تقريبا واحد عامين دابا، راه عنده السلعة في المستوى ديال الكناري، راه عنده السلعة ال haut de gamme الاخوان ديال ال canard تيجيبوا السوق ال haut de gamme، يعني راه مولع وتيبيع ويشري بتوليعه حره. خليني سلام اخي، بخير يعني الامور صحة مزيان، الله يحفظك خويا. السلعة ديالك présenter لينا. بالنسبة لنا يا اخي كاينه كوبله ديال ال gloster، كاينه شوية الفوقانيه ديال ال gris. تبارك الله. والذكر هو التحتاني الخضر. الذكر الكوبلا ال gris، النتوه الذكر هو الخضر. وهاد شوية الفوقانيه. النتوه ديالو هي هذه. كوبلا gloster. بالنسبة هادو الثمن ديالهم راه 400 درهم. الثمن ديالهم اخوان تيبقى ب 400 درهم. كاينه كوبلا ديال الموزايك. كوبلا الموزايك. 2025، ها هي كطير هنايا. اييه، انت وراها هي التحتانيه الاخوان. وكاين الذكر هو هذا، راه الشنبور ديال هذا العام، راه بجوجهم في البداله. تبارك الله. هادو راه 400 درهم بجوج. هادو الاخوان تيبقاو ب 400 درهم. وبالنسبة هنايا كاينه نشوه ديال ال satiné. زويجه ديال ال satiné. نشوه. نشوه ديال ال satiné. نشوه هي نشوه ديال ال satiné jaune. jaune. نشوه satiné jaune، هذه راه البيع ديالها كتبقى 250. هاد النشوة satiné jaune. jaune تتبقى 250 اخوان. كاينه هنايا نشوه ديال الفايو. نشوه ديال الفايو راه هي. هذه كتبقى 250 2025. تبارك الله، 250 2025. كاينه هنايا كوبلا حمراء colorée، ها النشوة هي، الكروات هيبي هذا. الكوبلا اخوان ديال red factor. لا ماشي red factor. تقريبا. للتوضيح. للتوضيح ماشي red هذه factor. normale colorée. colorée يعني اللي هذه. خاصو مرحبا والف مرحبا. هذا colorée راه عنده ال red factor. كاين red اخوان factor، لكن هذه ماشي red factor. اه. كان راه هو الهيبي والنشوه راه هي هذه. هادو اللي بغاهم راه كيبقاو ب 600 500 درهم البيع ديالهم. هادو الاخوان 600 والثمن التفاوض هو 500. اللي باغي شي حاجة ما عليه غير كاين هنايا يتواصل. واحد نتيوه ديال تيبراندو اللي باغي يخدم مقنين ولا شي حاجة. واحد شي هو تبارك الله راه petite taille. هي راه تشوفوا خيره معانا. نشيوه. هاي هذه راه petite. كتبقى 150. هذا راه تبقى 150. اخ الكريم، النميره ديالك؟ مرحبا، 0681. 0681. 95. 95. 18. 18. 19. 19. اللي خاصو شي حاجة راه كاين الارسال لجميع المدن، مرحبا. ارسال جميع المدن اخوان، اتصلوا به، راه السيد عنده سلعه نقية والله يسخر ليه. هذا راه هادو فرارج جوج يونس ياك. هذا تبارك الله راه فروج، وهذا راه فريريش، هذا راه دجاجه. زويجه بورسوله. هاد الزويجه كولومبي. كولومبي. زويجه تلجي. هاد الزويجة الثلج الاخوان راه عند الصباح. تكرفي شوية راك عارف. دابا اخوان يونس مازال شي بلاصة فين يبيع ويشري هنا السوق قريعه، ما دايرينش ليه فين يبيع ويشري، راه عنده سلعه في المستوى الاخوان. هما عندهم الفلالس، شحال عندهم اخويا يوسف فلالس؟ عندهم شهرين. هذا عندهم شهرين الاخوان، هما عندهم شهرين. عندهم واحد هذوك ناكازاكي هذوك. انا كازاك شنيت هذا الدري. ها هو الدجاجة ديال ناكازاكي وواحد الروز ديالهم. خويا يونس كيدير؟ بخير هاني الامور، الله يحفظك ليا خويا يونس. السلعة عندك في المستوى اخوان. راه كانوا يسولوني في الكومونتيرات تيقولوا لي الثمن ديالو، راه ما سمعنا الصوت ديالو. خويا تهضر لينا دابا بصوت مرتفع كلشي عارفك. انت les couples شحال اخويا يونس؟ خويا هادو كيبقاو 200 درهم الحبة، اللي بغى شي حاجة مرحبا. هادو 200 درهم حبه، ثمن اخوان ثمن جد مناسب. وهذوك البيضين الثلجي؟ 200 درهم حبه. 200 درهم حبه اخوان. كاملين 200 درهم الحبة. اخوان ها هما 200 درهم حبه. بالنسبة لهادو كيبقاو 800 درهم الحبة، بحال بحال شي. هادو 100 درهم حبه لا، الاخوان. معنا خرجنا شي وحيد اخويا باش تشوفوا العبار ديالها. اخوان 100 درهم حبه، ها هي. هاك السابع ماشي بيع وشري. راك السابع الاخوان، راك السابع، راه تجيب دجاج ويعاود فيه البيع. تبارك الله عنده دجاج في المستوى. هما عندك 100 درهم pièce هذيك، وهادو راه 200 درهم. تبارك الله فروج، تبارك الرحمن، فروج في المستوى الاخوان. اللي باغي شي حاجة النميره ديالك يا يونس؟ 07. 07. 04. 04. 55. 55. 58. 58. 24. 24. اللي بغى شي حاجة مرحبا. اخوان السلام عليكم. اللي تيسول الفاضل اللهم بارك الطالب، اللهم بارك، سلعه في المستوى. السائق ديالنا راه غني عن التعريف، عنده سلعه في المستوى اللهم بارك. انا présenter لكم السلعة كاملة وهو غيقول لكم الثمن. ها هو عند الفاضل، عندك ازاز وفاس. تفضلوا لينا. دريسين ندور لهم عاد بزاف. كاين الروزيلا وهادو الاخرين. هذا البوز. سميتو perruche de Bouge. perruche de Bouge، اللهم بارك. كوبلا ديال الكرومبيون. كوبلا ديال الكرومبيون. اخوان اللي تيسول على الهوكو ها هو كاين، هو راه كاين. ها هما وليدات ديال الدريسات مولينا، اللهم بارك. pièce ديال مولينا، البياسات ديال الكرومبيون ها هما غاليين. صديق، الثمن ديال هادو وزويدات شحال؟ هذا خويا كيبقى ب 220. هادو اخوان تيبقاو ب 220 درهم الكوبلا. الاخر ما نقولوش الثمن. هاكا هنا كاينين les couples. هذه الكوبلات. هادو كوبلات زوينين في المستوى اخوان. واحدة opaline وواحدة personata. واحدة opaline وواحدة personata. الاخوان سمحوا لنا على الاضاءه. كاينه بياسه green cheek ديال المولينا مدريسيه ناضيه. هاي green cheek ديال المولينا. وكاينه بياسه turquoise. وبياسه turquoise، راه مدريسين بجوج اخوان. شي كيتيحطوا الطيران الحر. هادو طيران حر اخوان، الطيران الحر. قلت لكم شي حاجة على الطيران الحر، الدراري تنعرفوا المصداقية. هنا اللي كاينين les couples هنا. كاينه هذه كوبله. هادي كوبله. هذه نتوما في الرديء. هادي نمشيو في الرادي اخوان. وكاينه هذه ديال الكرومبيون. كاين هو ال opaline. كاين هو ال opaline ونمشيو هي هادي perruche. الهوب هادي مدريسي يا اخوان، هذا هو مدريسي. بياسات الاخرين راه اللي بغى الخدمة. والبياسات الاخرين اخوان اللي باغي الخدمة ها هما. سمحوا لنا الاضاءة راه ما كايناش، واللي شاف شي حاجة سكريني وصيفطها. هنا الوليدات. كاين ولد ديال ال green cheek. وليد ديال green cheek، اللهم بارك. كاين وليد ديال الكاكاري كيصفر. هذا ولد ديال كاكاري كيصفر اخوان، اللهم بارك. كاين ولد ديال مولينا اناناس. ولد ديال مولينا اناناس. كاين وليدات ديال سينامو turquoise. وليدات ديال سينامو turquoise مولينا. مولينا. مولينا اخوان. سينامو turquoise. هادو مولينا turquoise اخويا سينامو. كاينين ولاد ديال مولينا turquoise. وليدات ديال مولينا turquoise الاخوان. جمال بجمال. هادو وليدات اللي باغي يدريسي واللي باغي كيلياوي تيقلب عليهم، راه واحد الصديق راه غالي على التعريف. واللي جا من عندك راه تقاد. مرحبا، الله يا ودي اللي جا من عند القناة راه مرحبا، عيط ليه وجيب لك السلعة حتى لعندك. هنا الكاكاريكي كاع كروبيو. هادو الزويجات ديال الكروبيو. كاينين حتى وليدات، كاين حتى الوليدات. راهي كاينه واحد السياسة، راهي حتى هو واحد الصديق حتى هو معروف. كاين واحد الكوبله ديال الكاروسيل، اللهم بارك. البينو اللي تيقلب على العين حمراء اخوان، تيقلب عليها مرحبا. جمال جمال. النميره خويا 07 07 79 79 08 08 03 03 86. 86. الاخوان الدري الصديق ديالي راه غني على التعريف، السلعة عنده اللهم بارك. انا الدراري اللي تنعرف هما اللي تنوقف عليهم، اللي عنده سلعه نقية واللي بغى شي حاجة. عاود النمرة ديالك. 07 07 79 79 08 08 03 03 86. 86. اللي جا من عندك خويا. واللي جا من عندي راه مرحبا به. راهي تحية للاخوان وراه عندي سلعه في المستوى الاخوان، الله يسخر. السلام عليكم اخوان، حنا جينا عند ابو الحق، راه كنا درنا معاه فيديو الحد اللي فات، كان جاب وليدات ديال البراهمه. يوس خويا الله يحفظك، جاب وليدات ديال البراهمه. اليوم راه جاب لنا les couples، الوالدين ديال ال couple الاولين اللي باع. الاخ ديالنا كي داير؟ لاباس عليك؟ بخير. هادو الوالدين ديال الوليدات ديال الحد. الوالدين ديالهم وقال ربما كاين في المنطقة. هي راه باينة من السلالة ديالهم اخوان. ابو حفص راه عنده سلعه في المستوى و grande taille، كما تشوفوا معنا الذكر grande taille تبارك الرحمن. هادو راه الدجاجات، هادو راه تما couple. هادي الدجاجة وهادي فريره جاك ابو حفص. فروجات. هذا فريره هادي الدجاجة ديالو، اللهم بارك. كما تشوف معنا شي حاجة في المستوى، الله يسخر ليه. عنده شي طيوطات هنا، عنده الوليدات. باقي الدجاج، باقي كاين البيض. عنده الدجاج خاص اخوان، عنده الدجاج، عنده البيض. اللي باغي شي حاجة راه النميره حطينا. كاين البيبي. عنده الحجل، عنده ال bébé، جميع انواع طيور الزينه. نقولوا اللهم بارك، الفروج فيه 5 كيلو ونص. تبارك الله اخوان، هاد الفروج قال لك فيه 5 كيلو ونص، اكبر فروج في عماله الدار البيضاء، اكبر فروج الاخوان، اللهم بارك. اخوان اللي باغي شي حاجه ما عليه غير تواصل مع الرقم ديالك اخي لحية. 721. 0721. 0503. 0503. 08. 08. واتساب. هذه الواتساب الاخوان. وعنده شي وليدات ديال الوطواط راه تيوكل مدود، اللهم بارك. وليدات هادو خويا خلعهم غير الدجاج، فهمتي؟ اييه. دريسين واكلين شاربين كلشي. تبارك فيه. الله، ترى تيوكلوا مني الديد الدود، اللهم بارك. خوات الدجاجات هي زعمه، تبارك الله، والاخ راه معروف. بغا شي حاجه راه نريقلو معاه. واللي بغى شي حاجه قال لك راه غيصوب معاكم. وتحيه الاخوان، السلام عليكم اصدقاء. بالنسبه للدراري اللي تيهضروا معايا في commentaire تيسولوني على العصفور، ها هو العصفور، كاينين الوليدات، اللهم بارك. ها هو هذا الصديق كنا صورنا مع الحد اللي فات، وهاد الحد راه جاب سلعه جديده الاخوان. اللي باغي شي حاجه تواصل بها على النمره ديالك، النمره الاخوان زي السوق، اللي باغي شي حاجه زي السوق العيون وغتلقاو الشارع ديال المديونه، راه مرحبا، راه عنده جميع السلالات وعنده جميع الطفرات، ومرحبا بالجميع. هو اللي تسول على الوطواط، اللهم بارك، ها واحد الوطيوان راه قبيح شويه agressif، فهمتي؟ صديق هذا في ثمن زوين، تبارك الله. الدراري اللي باغيين يصيد واللي باغي يتولع، ها هو طير ديال الوطواط جبتو لكم، طلق زوين فيه. شحال الثمن اخي؟ 400 درهم اخوان. كويس ديالو ديال السوق، ها هو الثمن فيه جد مناسب. ها هو راه عنده واحد الجناح طايح شويه، ولكن راه ماشي agressif. الخوف لا، الخوف لا، السي هو قربت عليه التليفون، خوف لا. اللي باغي شي حاجه النمره ديالك 06 19 66 64 92 اخوان، النمره ديال الصديق، عيطوا ليه وراه غيجاوبكم. وتحياتي لكم اخوان. بيلي جاب لكم ال haut de gamme ديال الكالوبسيت، ثمن زوين، وعنده حتى الزمله، عنده سقيط الزمله، عنده les couples، عنده المدريسي، عنده الفرادي، عنده نشيوات الذكوره، عنده العين الحمراء اخي، العين الحمراء تسول عليها بنادم، النقا النقا. خويا بيلي السلام عليكم، كي داير؟ بخير، هاني الامور، كي داير انت؟ هاني الامور، الله يحفظك خويا بيلي. بيلي السلعه اللي اليوم هي الكالوبسيت. ثمن من الناس لاش؟ 130 درهم. اللهم بارك، 130 درهم اخوان، ثمن 130 درهم. اللي باغي شي حاجه 120 درهم، وجمالك جمال اخوان. اللاتينو مع الكريمينو، يعني فهم الفهم. عندك بياسه ديال ايزابيل وعندك بياسات اخرى، اللهم بارك. ها هما عنده المدريسي الاخوان، شي حاجه مدريسيه، ها هي الاخوان. كاين لاتينو، هادو كلهم مدريسين. ها انت السينامون هي الاولى، كاين لاتينو، كاين ايزابيل، كاين الالبينو. واحد الكر ديال اللي بغى يتولع، واحد الكر ها هو. حر ديال ال rainbow. ها هو تكير ديال ال rainbow، طفرات، اللهم بارك. اخوان انا قلت ولعونا، احنا ولعناكم على البيلي، ديما الجديد ديما الجديد. بيلي راه معروف غني على التعريف، اللهم بارك. كورة ديال ال rainbow. النمرة ديالك خويا بيلي؟ 06 65 65 01. 13 01. مرحبا. والصديق ديالنا راه غني على التعريف، ولد الدرب، والله يسخر الامور. مرحبا. هاهما عندك بياسات ديال les inséparables، طفره ديال opaline Fischer، عندو les couples هنا، اللهم بارك. عندو جوج كوبلات هنايا، هاي ال couple هاهما البيغان كحلين 2025، نتوا violet باك خضر، راهي اللي من ليه واجد، تبارك الله ديال الخدمه. اخوان هادو راه ديال الخدمه disponible. هاد الاخ الصديق ديالنا عنده سلعه في المستوى، عنده سلعه هنا وعنده شي حاجه في الدار في محل. اللي بغى شي حاجه ما عليه غير عيط ليه، ومرحبا بالجميع. وعنده les couples ديال الكالوبسيت، عنده بياسه ديال لاتينو، عنده بياسه سينامون، واحد بياسه ايزابيل، عنده les perrochets، هما عنده ثلاثه ديال الكره، عنده بياسه ديال الالبينو. اللي باغي شي حاجة يعني غير تواصل بها على الرقم ديالك اخي. 0661 0661 71 01 71 01 45. اخوان هزموا لي عليه لا ما نهضروا. السيد راه المصداقية وراه غني على التعريف، عنده السلعة اللهم بارك الاخوان، اللهم بارك. السلعة في المستوى، les couples خدامين garantie. الله يسخر الجميع.